توا وقيت divertissement، وقيت quiz. نفسر لك شوية ال concept تاع ال quiz. هما 11 سؤال، donc عندك قواعد، ما لازمكش تقول لي ما نعرفش، ولازمك تجاوب فيسع، وما لازمش تقول لي passe. voilà، الاسئلة ما همش صعاب، بالعكس في domaine ك. 4 سنين تلعب في Valorant. ربي تستر. donc كان ما تجاوبنيش على اسئلة بتاع Valorant، c'est que فما مشكله، c'est que ما نعرفوش نفس ال game. من غير تغزل قاعدة تنقل في الاسئله، باش نقول لك هاي باش نطلعهم كيف ما تشوفش الورقة نتاعي. donc فهمت ال concept؟ اي. نمشيو directement لل quiz. Le quiz. Le quiz. مون، حاضره ولا لا؟ حاضره. PC ولا console؟ PC. منين جاي اسم مون؟ من لقبي. شكون ال main نتاعك في Valorant؟ Clove. انا هو اول jeu لعبته في حياتك؟ في حياتي؟ هاي كانت تتذكر. ماريو. ماريو. سمي لي احسن ثلاثة مابات عندك في Valorant. Lotus، Haven و Bind. انا هو اكثر jeu d'horreur يخوفك؟ Resident Evil Village 8. عندك في مخك jeu جديد تحب تولي تستريمي فيه؟ هكا jeu. normalement باش نكمل في Resident Evil franchise. OK، هاي تو نبداو. قديه ال duration نتاع Spike في Valorant قبل ما تترشق؟ seconde معناتها قدام seconde. total كلها؟ هاي ملي تبلانتاها قليل باش توفى. دقيقتين. لا دقيقتين، راني ربحت برشا تراه في حياتي. لحظة، 50 secondes. ماكش بعيدة، 45 seconde. به، قديه فما من catégorie في ال agent اللي في Valorant؟ أربعة. أربعة. كي تلعب jeu d'horreur تخاف بالرسمي ولا juste على ال show في الكاميرا؟ ليه، بالرسمي نترعب، ندوخ. شنو هو ال message اللي تحب توصله للعباد اللي تبع فيك؟ نحب نقول لهم يعيشكم على الاخر، نحبكم برشا، و big huge thank you للناس اللي تفرج فيا، surtout لوسي، رؤي، برشا مؤمن، الناس الكل، ايوب، الناس الكل، محليكم، thank you so much. وهذا كانت ال quiz. Le quiz. قلت لك سيرين طلع عندها الحق في الاخر، قلت لك ما هم الصعاب الاسئله، اما دقيقتين Spike. نهار صعيب. كان جاو دقيقتين ما خسرت حتى طرح في حياتي. حسيت صعاب الاسئله. ساهلين. قلت لك ساهلين. اما نتاع ال Spike نعرفش دخلت بعضي. والقوه الكل يا جماعة اللي يسمعوا فيا، القطوسه نتاعها اسمها Spike. اي. وما تعرفش Spike قداش 4 سنين Valorant، لعبتها عام ونعرف قداش. بعضي ليه بالرسمي، خاطر قعدت نخمم، نحسها انت كي تبدا تلعب في ال jeu تحسها برشا. على الاخر. تقعد برشا تفد. انا بالعكس نحسها تغدرني، عرفت كي ما تبدا من الاول فما كل bip bip bip، مادام نسمع هكاك نقول اي مازال عندي وقت، بعد تولي تزرب برشا. ريت هي تبدا تزرب، انا c'est bon في مخي خسرت، ça y est، وكاو ندخل بعضي ونولي نحب نعملهم الكل، بعد نخسر. كان جات دقيقتين راني ربحت وناخذ وقتي معناتها. اما main Clove. باهي، donc اما Clove تسمى جديدة ك agent، قبلها شكون؟ ديما نفيلي، انا من العباد اللي نلعب مكثر الوقت smokes، اما ديما من العباد اللي ميسالش هزوا اللي تحبوا، انا تنهز ال agents الكل. اما قبل تغرمت ب Deadlock. باهي. وجاتني période زاد نلعب Reyna. باهي، Reyna زاد باهي. كان الحاجة باش نقولها لك تو نسيتها ومانيش مصدق، نسيت ال main نتاعي في Valorant، نسيت اسمه. Smoke، Smoke و Move. Omen. Omen، merci. OK. يا فضيحتك يا علاء. واو، نسيت ال main نتاعو. نسيت. الجمعة اللي فاتت نسيت اسم l'émission نتاعي، donc نتسمى agent في Valorant يتسمى عادي على الاخر معناتها. donc عملت dédicace لاصحابك، ال communauté، اما فما ديما حاجة مهمة على الاخر اللي هما الاصحاب القراب والعائله. donc كان تحب بالحق توصل لهم un message معناتها ليهم هما à part ال communauté نتاعك، vas-y عندك انت. والله juste نحب نقول عايشك على الاخر اصحابي القراب، قراب على الاخر معناها، اللي عاونوني مش normal في période صعيبه، surtout اللي كيما حكيت لك معناها في période نتاع ال fac من الاول والتوا معناها مازالوا واقفين معايا، فاهمين معناها انه معناها dépression ماهيش حاجة سهلة انك باش تخرج فيها، انك باش تخرج وانك تضحك وتتبسم. عائلتي زاده معناها قد ما هو باش يكون انه فما كلي نقص من الفهم، اما حاولوا ال maximum يتفهموني، حاولوا انه باش يقفوا معايا باللي نجموا، باللي هما فاهمين معناها الحاجة هذيك. نحب نقول لهم عايشكم على كل شيء وميرسي الناس الكل. ميرسي زاد ليك انت على الكلام الحلو هذا الكل، فرحان على الاخر انت بحذايا. مازلنا مواصلين. باش نمشيو لل podium، forcément بعد باش نفسر لك ال concept تاع البوديوم، اما قبلهم نخليكم مع Ed Sheeran، Bad Habits.